قالت لك donc قلت لها دير un démenti، قلت لها من فضلك، قلت لها ديري un démenti، ديري تكذيب لهذه الاشاعه. قلت لها صح امنت بلي زعما راكي م déposée عليا plainte. قالت لي نيجا ما نقدرش، قالت لي راني القضية تاعي والقضية تاعها لازم تستنى العدالة تصنفها. قلت لها OK، راكي في القضية تاعك، فهمتها و je comprends. قلت لها بصح انا ما عنديش دخل في القضية تاعك. قلت لها تما الناس راهي t'attaquer فيا على بالها انا عندي دخل. قلت لها تما au moins défends-moi، يعني برئيني ب story باش تقولي بلي ما كاش منها باش يحبسوا ما يرسلوني، je suis harcelée et les gens croient ça. قالت لي ما نقدرش. قلت لها OK. قالت لي استناي صبري معايا. قلت لها انا ثاني راني صابره. قلت لها ما نقدرش نصبر. قلت لها انت صبر راكي صابره. قلت لها قضيتك هي تاعي صديقتي، je comprends بالك خافت ولا على باليش، ولكن انا ما استنيت من هذا ال défaut، ما نكذبش عليك، parce que c'est à elle. لو كان دير story وحده يحبسوا ليا البلبلة هذه، ما قدرتش ديرها وانا je comprends معليش، ولكن انا il faut que لازم نبرئ نفسي من هذا الشيء. خوتي ما كاش منها، انا وشفتو كي البارح كي اليوم، ان شاء الله يعني ما حش تخسرني بعد هذا الشيء، parce que نضريت من هذا العفسة، ما نكذبش عليكم. وربي بيناتنا كاع، ربي بيناتنا كاع خوتي، في كل واحد ظلمنا وفي كل واحد دنا لنا وحنا خاطينا وحنا ما دنيناش وحنا ما عندنا والو في هذيك العفسة. راح الهضرات التلفه هضرت لي، الهضرة تلفت لي، والله غير الهضرة تلفت لي. voilà خوتي، je vais juste vous dire، والناس اللي تخاف عليا من نار جهنم ما تخافوش، الذنوب كاع راح، الحمد لله يا ربي، خاصهم الذنوب تروحوا. voilà.